تخيل تسمع نبضة قلب جاية لك من آخر الكون. من كام يوم تلسكوب لقط إشارة غريبة جدا، إشارة مدتها صغيرة جدا، جزء من مليون من الثانية. فالعلماء قالوا لك الإشارة دي إشارة إيه؟ فقعدوا يفحصوا. طلع تردد الإشارة شبه تردد أجهزة القلب اللي لسه في المستشفيات. فالعلماء قال لك خلاص هي ضوضاء، لحد بعديها ما اكتشفوا إنها بتتكرر كل 16 ساعة زي قلب بيدق في الظلام. وهنا المصيبة، أكيد هتقول لي إيه هي المصيبة؟ الإشارة طلعت جايه من 4 مليار سنة ضوئية، يعني المصدر اللي بعت النبضة غالبا مات من زمان اصلا، بس دقته لسه ماشيه لحد عندنا. وبعد شويه العلماء قالوا لك هنحول الاشاره دي لصوت. طلعت شبه طرقه الباب، طرقه واحده من اخر الكون، ومحدش عارف النهارده مين اللي بيخبط. ففي عالم عمل، وهنا يبدا الجد. العالم اللي ماسك الفريق قال احنا مش هنستنى الاشاره تيجي، احنا اللي هنرد عليها. والله ده لو مجنون مش هيعمل كده. الراجل قرر يرد على نبضه مصدر مات من 4 مليار سنه ضوئيه. انت متخيل؟ جابوا اكبر مرسل راديو على الكوكب كله، وكتبوا رساله مدتها نص ثانيه، رساله بسيطه جدا احنا سامعين، وبعتوها. وبعد لما الاشاره خرجت العلماء كلهم سكتوا، لانهم اكتشفوا حاجه اغرب من الخيال، الا ان الاشاره اللي بعتوها اتعكست. يعني هم طلعوا الاشاره جات لهم تاني، رجعت لهم في نفس اللحظه، وكأن في حاجه ورا الارض مستنيه اي حد يرد عليها. وهنا بقى المصيبه الحقيقيه. العلماء لقوا ان النبضه اللي بتيجي كل 16 ساعه بدات تقصر، يعني مثلا اصبحت كل ساعتين، كل 3، كل 4. الدقه اختفت، وبدل ما صوت طارق الباب بيجي من اخر الكون، المره دي سمعوا دقه جنب الرادار اللي بيرسلوا منه الاشاره. طرقه واحده بس واضحه وقريبه، وكأن في حد بيقول لهم سمعتكم وجاي. العالم بقى اللي عمل الليله دي كلها اختفى بعد 3 ايام، وملف الاشاره دي بقى محجوب، واي حد يسال عنه يقولوا له كلمه واحده بس: ممنوع. ودي روايه سربت من رائد فضاء كان شغال في ناسا وترك. ما تنساش لايك وفولو. كتاب الشيطان، ايوه كتاب اللي عمله الشيطان. عمرك سمعت عن راه كتب كتاب وزنه 70 كيلو في ليله واحده بس 12 ساعة، واللي يفتح الصفحة 577 يلاقي الشيطان في وشه؟ استنى، القصة دي حقيقية مش فيلم. سنة 1229 كان في راهب اسمه هيرمان، كان عامل يا صديقي عمايل سودا في الدين، فحكموا عليه بحكم يجمد الدم، يتدفن حي جوه حيطة من الطوب لحد ما يودع الدين. هيرمان اتحايل عليهم، قال لهم ادوني ليلة واحدة وعامل كتاب فيه أسرار العالم وعلوم الدنيا كلها، وخلي في علمك الكتاب ده بيحتاج 30 سنة كتابة بس، لكن اديله لو عمل الكتاب هيعيش، ولو ما عملش الكتاب هيودع الملاك. هيرمان قعد يكتب 3 سطور، يكتب صفحه، تعدي عليه الساعه 12، تعدي عليه الساعه 1، تعدي عليه الساعه 3، وهو ما خلصش غير صفحه، وعرف ان نهايته جايه وقرر يعمل المصيبه. هيرمان قال بصوت عالي: يا شيطان لو سامعني خد روحي وسيبني اعيش. الغرفه بردت فجاه، والجو بدا يضلم، والضلمه اتجمعت في شكل طويل وكأن حد بيصرخ 10 في بعض. المهم ان هو اتفق مع الشيطان، وايه اللي يحصل يا صديقي؟ ان ايد هيرمان بدات تكتب لوحدها كأن حد متحكم في جسمه. الصبح الرهبان جم وفتحوا الباب، لقوا كتاب وزنه 70 كيلو، جواه كتاب التوراة زمان كامل، وعلوم وطب وتاريخ في كل حاجة. لكن الرعب الحقيقي كان في صفحة 577، وش الشيطان ظهر صفحة فعلا. الكتاب ده موجود لحد دلوقتي في السويد، لكن العلماء اكتشفوا ان الكتاب اصلا قعد كتابته 25 سنة، وقصة اتفاق الشيطان دي كاسطورة. بس هم ليه عملوا كتاب بحجم 70 كيلو خلال 25 سنة دول؟ علشان زمان الناس كانت مرعوبة من الجهل والمرض والجوع. لكن في حاجة نسيت اقولها لك، انك لسه ما عملتش لايك وفولو. عمرك شفت كائن بيبص جوه عقلك؟ اكيد مش هتصدقني. اسمع القصه. بريان واقف في نص النهر بيصطاد كالعاده، لكن فجاه الدنيا سكت، الطيور وقفت والحشرات اختفت وصوت الطبيعه سكت، كأن حد عمل ميوت على العالم كله. وبريان حس كأن حد بيرسمه من وراه، يلف في بوت بس برضه مش شايف حاجه. واذا يا صديقي يلف ما بين الشجر يلاقي حاجه هتصدمك. اكيد هتقول لي ايه هي الحاجه اللي لقاها؟ اقول لك يا حبيب قلبي، لا، كائن شبه البشر طوله 2 متر، جسم نحيف وراسه مثلثه وعيون سودا كبيره بتبص عليه. هو من بعيد شكله عامل شبه الحشره الجرار، بس اخطر من اي حاجه طبيعيه. الكائن بيبص لبريان، بريان واقف مكانه مصدوم، ما كانش بيسمع صوت الكائن ده، كان بيسمع الصوت جوه عقله. الكائن بيدخل دماغه وبيلم ذكرياته ويلم كل حاجه بدماغه، وقبل ما يفكر يهرب الكائن بدا يختفي. الشفافيه بتتسرب من جسمه كانه اختفى تماما، بس الاحساس لسه موجود. بريان ساعتها فاهم ان هو ما كانش كائن واحد، ده عشرات حواليه جايين يراقبوا. فبريان روح على طول، راح عند CIA. فالغريب ان CIA جالهم بلاغات بنفس الكلام، فقالوا له بنقول لك ايه، روح عند واحد شاف نفس الكائن بالظبط، روح اتكلم معاه. طب مين هو ده؟ اسمه جو. المعلم بريان يروح لجو، واذا تحصل الكارثه. اعمل لايك وفولو عشان الجزء الثاني ينزل بكره.